منين حليت عيني حليتهم على ولد جيراننا. كنا كنبغيو بعضياتنا بزاف وكنا ناويين نتزوجوا. الحاجة الوحيدة اللي كانت واقفة في طريقنا هي يخرج لي الطلب، وبحكم انه كان جدارمي كنا كنبغيو بعضياتنا بزاف، وكان كل شيء في الدرب عرفنا بلا كنبغيو بعضياتنا وباغيين نتزوجوا. انا كنت كنبغي وكنثق فيه ثقة عمياء، واخا كانوا دائما البنات كيجيو يقولوا لي راه شفناه واقف مع شي وحده، راه ملي كيدوز كيبقى يحنزز. انا ما كنتش عاطيه الامر اهتمام، كنت كنقول كون كان هادشي بصح كون كاع ما قال كلشي بلا راه باغي يتزوج بيا في الدرب. دازت ايام وجات ايام. واحد المرة كنت خارجه انا وصاحبتي مسخرين، وتلاقينا مع صاحبو في الخدمة، وقفنا نسلموا عليه وهو يقول لي على سلامتك اختي مريم انت ورشيد. انا قلت ليه الله يسلمك، ولكن علاش؟ قال لي راه رشيد شهر دابا باش جاوبوا على الطلب اللي قدم ديال الزواج. علاش ما قالهاش ليك؟ انا تصدمت والضبابه طاحت ليا على عينيا، بديت غير كنتفتف في الهضرة. قلت لي لا راه قالها ليا، راه غير نسيت. صاحبتي بقات كتشوف فيا وانا ما رضيتش قدامها. مشيت للدار ودموعي في عينيا، بقيت نهار كامل ساده عليا في بيتي. فاش وصلت العشية خرج من الخدمة وصونا ليا، وحتى الان باقي ما قال ليا والو. انا ما قدرتش نبقى صابره وواجهته، قلت ليه ماشي حشومه عليك، 6 سنين وانا صابره معاك وانت جالس كتكذب عليا، كتقول لي ما طلع ليا انت النهار اللي نشوفك فيه مرا في داري، وانت هادشي كامل كنتي غير كتكذب عليا. دابا شهر باش خارج لك الطالب وما قلتي ليا والو. منين ما باغيش تزوج بيا علاش كتفلى عليا؟ خليني نمشي نشوف حياتي، ما بقاش معوله عليك. هو بقى غير ساكت ما قدر يقول والو. قلت ليه سير الله ياخذ فيك الحق، وهادشي اللي درتي فيا ربي والله ما غيدوزولك سالك. وقطعت عليه. جات عندي امي عنقاتني، قالت لي يا بنتي دابا ربي يعوضك، انت كنتي غادية مع داك السيد بالنية وعمرك ما غدرتيه، دابا يجيب لك ربي حسن منه واللي عرف بقيمتك وعيشك شي عيشه اللي عمرك كنتي كتحلمي بها. حاولت نقوي راسي واخا داكشي كان صعيب عليا. مشيت سافرت عند اختي باش نسي، وموراها بسيمانه رجعت لخدمتي. واحد النهار كنت خارجه، هو يوقفني واحد الولد، اش منك يا اناق واش منك يا زين، وباينه فيه ولد الخير ولا باس عليه. قال لي كنشوفك ديما دايزه من هنا ودائما كتباني tranquille، ما كتشوفي لا هكا لا هكا. قال لي انا راك عجبتيني بزاف وناوي الحلال. انا كنت ماشي من العاكسين، عطيته نمرتي، بقينا هادرين. صدق السيد لاباس عليه وكلشي كيعرفو في مدينتي الا انا. مشات ايام وجات ايام وجا السيد خطبني. داك الشاطري معطفات عليه الشمعة وجا سول فيا صاحبتي، قال لها فين غبرات مريم؟ قالت لي نسى عليك مريم، واش عرفتي شكون خادها ولا ما عرفتيش؟ قال لها شكون كاع؟ قالت لي راه خداها ولد السي الطاهر. هو بقى مصدوم حيت عمره كان طيح لي في بالو غياخدني هذاك. وليت انا فين وهو فين. تفكرت دعيوه ميمتي، انا كنت ماشية معاه بالنية وربي عوضني.